اهلا وسهلا، معكم حمزة de la chaîne، la page Facebook Beauty Star. سمحوا لي جيتكم بهذه الحالة هذه ونصاصات الليل هذه على الحفاظه. donc عندي امتحانات اليوم، زعما هاد الايام هذه، ce qui fait قررت هاد الوقيته هذه نصور لكم شي deux vidéos غنحطهم، je pense متابعين. donc الا كنت كتهمكم هاد الفيديو هذا، ما تنساوش ديروا like، تشتركوا في القناة وتصيفطوا هاد الفيديو لحبابكم وصحابكم، وشكرا لدعمكم. نبداو على بركة الله. اول حاجه، الفيديو ديال اليوم جيت نشارك معكم عاوتاني ديك الكابينه اللي كنت وريتكم ديال كازا اللي كتصاوب الاسنان ب 800 درهم الفوق والتحت. هاد السيدة هادي كاينه في كازا، هما les numéros التليفون ديالها. بالنسبة ليها كتصاوب اسنان رائعين جدا. علاش درت ليها la première fois ودابا la deuxième fois؟ حيت vraiment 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 تستاهل وما حشماتنيش، ما جاني حتى شي مشكل من عندها، والناس مشاو وعجبهم الحال بزاف عندها، وهي اصلا déjà ظرافات و le prix 800 درهم مزيان، وخدمتها و la finition زوينه. كتصاوب في laboratoire، ماشي كتصاوب زعما هكاك، جات متطفله على المجال وصافي. je pense ضرب فيا هنا شي حاجة ولا في الكاميرا شي لعبه. المهم هاد السيدة très très professionnelle. بالنسبة للاسنان، les Snap Smile ها هو هكا، c'est ça، شفتو هما هادو، كتركها فوق سنانك، كتاكل بهم، كدير بهم كلشي يعني، ولكن ماشي كتاكل داك الماكلة ديال ولا الزريعه، تناكلهم بهم، ولكن زعما الكركاع ماشي اللوز اللي شوية صعيب باش تاكلهم، mais تاكل بهاد البلاصة وتحاول تعض بشويه، ماشي تشد. donc هاد السيدة très professionnelle، j'ai adoré le travail ديالها وما حشمتنيش مع عباد الله، وعجبتني la finition، سنان كيغطيو الفلجه، كيعمروا سنان الخاويين. donc c'est un coup de cœur، زعما هاد les Snap Smile c'est un coup de cœur، ما كيكحالوش، ما كيتهرسوش دغيا. كاين اللي كيتهرسوا لهم اللي ما كيحاولوش عليهم. en même temps c'est un provisoire، كيغطيو السنان، المشاكل اللي عندكم السنان اللي زعما غاليين باش تحيدوهم. الناس ما عندهمش فلوس باش يديروا Hollywood smile، ما عندهمش فلوس باش يديروا les fixes ولا شي حاجه. donc هادي حاجة مزيانه كتحمي السنان، و en même temps ماشي مانع بانك الا درتيهم ما غاديش تصاوب سنانك. en même temps هاد السيدة هذا ما كتصاوبش غير Snap Smile، كتصاوب العمارة ديال الدراس، كتصاوب الفام الاخرين. المهم داكشي كاع داكشي اللي بغيتوه راه كيصاوبوا هاد الناس هادو، très professionnels، عندهم داكشي وراقهم مع الدولة وداكشي، وظريفه بزاف vraiment. هي déjà une abonnée عندي في la chaîne. donc سيروا عندها 800 درهم، عيطوا الارقام، قولوا لها شنو بغيتو، سولوا هذاك الشيء اللي بغيتو، ومن طرا غتوريكم الشارع والطريق فين تمشيو عندها directement في كازا. المهم اهم حاجة خذوا ال rendez-vous، ماشي تجيو تمشيو عندها، وعندها الكلمة هي الكلمه. اللي قالت لك يوجدوا مع الساعة الفلان الفلانية راه هي غيوجدوا مع ديك الساعة الفلان الفلانيه. شو كنت اخر غنقول لكم؟ حكوهم مزيان les Snap Smile وديروهم في les boîtes ديالهم اللي بحال هادي، ها هي غتلقاوها عندها هي، يا غادي تلقاوها في les parapharmacies والناس اللي كيبيعوا داكشي médical. donc كديروهم في هاد اللعيبة هادي، ومرة في السيمانة ولا مرة في 3 ايام ديروا شوية ديال الماء في قرعه وديروا قطرة ديال الجافيل وديروهم فيهم باش كيرجعوا داك البيوضيه ديالهم، en même temps كيتعقموا. هذه اهم نصيحة. بالنسبة للناس اللي غيسولوني واش كيديروا شي مشاكل للثه او شي حاجه، jamais jamais jamais. دابا 7 شهور وانا نديرهم ما كاين حتى شي مشكل في اللثه. et en plus de ça انا بصراحة عاجبني، واللي بغى يقول يقول، واللي بغى يقول يقول، عولنا عليها. ها ها من هذا الفيديو هذا تحية لايوب من مراكش، وتحية حتى لهاد السيدة ديال كدير les Snap Smile رجاء، تحية ليها وتبارك الله على خدمتها وما حشمتنيش مع les abonnés ديالي اللي كانوا مشاو عندها، vraiment très professionnelle. ديك السيدة ميسرة سبحان الله، والله يخلي لها بنيتها والله يستر الامور لكل شيء، واي واحد مرحبا به. بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي Snap Smile في مدن اخرين، انا ما تنعرف حتى شي واحد، ما نقدرش نصيفطكم عند شي واحد اللي خدمته zéro. donc تلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.